أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله ما في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. لا تنفذون إلا بسلطان. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس ولا تنتصران. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام وبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن وبأي آلاء ربكما تكذبان